السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غيكون عندنا الدرس ديال 3 دي في إليستراتور. غنشوفو كيفاش نقدرو نخدمو 3 دي في إليستراتور. غنشوفو كيفاش نخدمو الكتبة نرجعوها 3 دي، ونشوفو كيفاش عاوتاني كنخدمو الأشكال في 3 دي. أول حاجة باغ إكزومبل نجي نحيد هادي ونكتب مثلا واحد لا لتر ندير مثلا اس، نقدر نكبرها اولا نزومي بزاف. ناخد مثلا شي لون من غير الكحل باش يبان لي ليفي ديال 3 دي. مثلا ناخد الحمر هكا. اول حاجه كنمشي لافي، نتابعوا معايا، كنمشي لافي كنمشي ل 3 دي، كنمشي لوبسيون الاولى اكستريزيون اي بيزوتاج. نتابعوا معايا مزيان دابا هاد لوبسيون ديال 3 دي. اول حاجه غنديرو ابيرسي، ونلاحظوا شنو عندنا هاد السيرفاس اللي بالزرق، ها هي هادي داكا، وعندنا لابارتي اللي كتكون الفوق راه هي هادي، وعندنا لابارتي اللي كتكون هنايا راه هي هادي. دونك نمشيو با با باش نفهمو كيفاش الخدمه ديال 3 دي. عندي هاد الدائره هادي كنقدر نتحكم بالشكل ديالي كيما بغيت. انتبهوا معايا، باغ اكزومبل غنجيب هاد المربع اون فاس معايا، دونك نرجع الاس كما كانت. دونك انتبهوا هاد الجنب اللي كيبان هنا راه هو اللي كيبان هنايا، اوكي، وهذا اللي كيبان هنا راه هو هذا اللي هنا. وإلا دورت هنايا هاد الفاصل اللي هنا راه هو اللي هنا واللي هنا. إلا قلبت عاوتاني لتحت هاد لابارتي اللي لتحت راه هي هادي اللي هنايا. داكوغ، هادي المسألة الأولى. دونك فهمنا بأن هاد الشكل المربع كيمثل لينا هاد الشكل ديال الاس، اولا هاد الشكل كما كان هو الشكل اللي عندنا هنايا. نمشيو للبوزيسيون، انتبهوا معايا، عندي افون يعني الشكل غيبان مباشرة اون فاس معايا. لاحظتوا بانت لي الاس مقادة، حتى الكيب اولا المربع كيبان لي اون فاس معايا. غنمشي لاغيير يعني غادي نشوف الاس من الخلف. لاحظتوا هذا اللور ديال المربع، دونك اللور ديال الاس راه بانت مقلوبة. هنا غنشوفو لا غوش الا شناها من اليسار، دونك بانت غير الجنب ديالها من التحت، من اليمين. هنايا غنشوفو الاس من الفوق، تابعوا اس من الفوق، وغنشوفو الاس من التحت. تابعوا معايا، هنا دابا تتبان الاس من التحت، دابا اون فاس اليسار اليمين الفوق. داك، كاينه مسألة أخرى، أوغ أكس أفون يعني خارج المحور الأمامي. دونك نتابعو معايا شنو تيبان ليا هنا، أوغ أكس أغيير، أوغ أكس غوش يعني شوف كيفاش كتبان هنايا، أوغ أكس droite يعني كتبان من اليمين. هنايا أوغ أكس أو يعني من الفوق كيفاش غتبان، عاوتاني من التحت، شي هذا هو التحت ديال الاس. نتابعو معايا هنايا ايزوميتريك غوش يعني بحال قلتي كتجي عرض ولكن من جهة اليسار، هنا العكس ديالها من جهة اليمين. هنايا من الفوق يعني هنا كيبان الفوق ديالها، وهنايا التحت ديالها. دونك نخليوها أوغ أكس أفون يعني هادي هي الأغلبية اللي كتكون ستوندار اللي كتبين لينا 3 دي باش كيبان لينا مزيان. كيبان لنا الفاس
وكيبان الفوق ديالو والجنب ديالو. انتبهوا معايا شنو عندي هنايا، عندي الاكس روتاسيون على الاكس اكس. انتبهوا عندي 15، دونك غندير روتاسيون يعني الكيب كيدور على راسو. انتبهوا الفلاش فين عندي هنايا، وعاوتاني عندي لاكس إيكغيك. شوفوا كيفاش كدور. وعاوتاني عندي الاكس زد، يعني شوف كيفاش غادي تدور. يعني كنقدر نتحكم بالشكل ديالي كيما بغيت، اما تنخدم بهاد لي تولز ديال الغوطاسيون اولا تنخدم ديريكت. فوالا دونك هي الاس ديالي دابا مقاده. واخا كاينه مساله اخرى عاوتاني، عندنا البروفوندور يعني هو العمق. يعني هاد لابارتي اللي هنايا فيها 50 بوان. دونك باغ اكزومبل غادي نقص، ندير مثلا غير 40. نتابعو البروفوندور، يعني غادي يكون صغار. شوف الاس كيفاش ولات، غندير لها روتاسيون هكذا. دونك الا اجوتيت فوق 50، انتبهوا معايا شوف الاس كيفاش ولات. دونك نخليوها 50. انتبهوا معايا دابا انا خرجت. الا بغيت نعاود نرجع نموديفي هاد الاس، الا لاحظتوا كيبقى السامبول اس، دونك نقدر نسيليكسيونيه ونرجعو لليطخ اللي بغيت، مثلا دي، نرجعو دي اولا نرجعو او، ولا نخدم اي لتر. يعني هو كيبقى ديما تكست. نرجعو مثلا ا، نقدر نشونجي اللون ديالو باغ اكزومبل، نرجعو مثلا الزرق. ها ما كانش سيليكسيون، دونك كليكي في البلو سيال، لو فوالا ها هو الا ديالي. دونك بغيت مثلا نعاود نموديفيه، معجبتنيش هاد ليفي ديال 3 دي، نقدر نشونجيه. شنو غادي ندير؟ انتبهوا قلنا افي 3 دي، ليفي ملي كنشونجيو قلنا من اسبي، دائما اي افي كنشونجيو من اسبي. دونك تمشي لاسبي، تنكليكي، ها هو ليفي ديال 3 دي عندنا هنايا، دوبل كليك، لو فوالا ابيرسي. تا هو عندي هنا مقلوب، غندير اور اكس افون، لو فوالا. دونك مفاهمين لحد الان دابا مفاهمين. كاينه واحد المساله اخرى عاوتاني هي لاسبي. انتبهوا معايا، دونك هنايا غادي يكون الشكل عامر، ملي غنكليكي هنا غادي يبان خاوي، يعني غادي يخوى من الداخل. حنا غادي نشوفو، يلا لاحظتو باش يبان مزيان. نكليكي على اوكي. دونك انتبهوا راه الأ ولات خاوية من الداخل. هي إلي بريفيرابل نصايبوه فواحد الكيب باش تبان مزيانة. دونك ندير دوبل كليك، نرجع كيما كانت، نكليكي على ابيرسي. دونك انا نقدر نصاوب شي لوغو غير بلي لتر. مثلا غندير اس، ندير كونترول سي، كونترول اف، نجي هنا ندير او باغ اكزومبل، لا لتر او، ونشونجي اللون، مثلا ندير صفر، نسيليكسيوني، كونترول سي، كونترول اف. كونترول اف شنو تدير؟
كتكولي ليا نفس الشكل فوق منه بالضبط. دونك غنستعمل اي فوالا، ولكن غنستعمل لون اخر مثلا فيغ انسي دو سويت. تقدروا تكتبوا كاع سمياتكم ولا السميه ديال لا سوسيتي ترجعوا 3 بي فوالا. شوف كيفاش كتبان دابا. دونك هادي هي لا ميثود. غادي نشوفو دابا مثلا عندي شكل بيان سور نقدروا انتبهوا معايا نقدروا نصغروا نكبروا نخدموا عادي كما كنا تنخدموا. نقدر ندير روتاسيون، نقدر نكبر الشكل ولا نصغرو، نقدر عاوتاني نتحكم فيه كما بغيت ابيرسي. نديرو كاع مثلا كيشوف هكذا كيشوف لتحت ولا تيشوف الفوق حسن. اوكي وانتما خدام. غنمشيو مثلا نصاوبو واحد الشكل ريكتونغيلير هادي، نجيبو هنايا نوريك على شيفت. دونك هو عندي ريكتونغيلير لو روج. غادي نمشي افي 3 دي غنكليكي لا ابيرسي. نتعبو هنايا بروفوندور 50. غنكليكي لا ديزاكتيفي بور اسبي ايفيدي. غنكليكي عليها نتعبو شنو عندي هنا. شوف الشكل كيفاش ولا عندي. باش نزيدو نفهمو اكثر نقدر ندير هنا 100. تابعوا الى لاحظتوا راه ولا عندي ليكيب خاوي من الداخل. تابعوا باش نشوفو مزيان. غنجي نزومي. تابعوا الشكل كيفاش ولا، يعني هاد الكيب عندي خاوي من الداخل. عندي زومي ونعاود نكليكي لا اسبي ونكليكي لا ابيرسي. دونك غنخليه مثلا عامر من الداخل وغادي نمشي هنا ونشوف الشكل ديالو. هنا غنشوف انا شنو غادي ندير. تابعوا معايا كليكي لا كلاسيك. الا لاحظتوا من هنايا كيفاش ولا، يعني ما يعني بحال قلتي تحيدت منه واحد لابارتي اولا تزادت فيه. شوف الشكل كيفاش ولا. اوكي هنايا لا هوتور. شوف هاد لا هوتور هي تابعوا معايا باش يزيد يوضح الشكل. نقدر نقص من هادي ونزيد في هادي غيولي بحال شي كريستون. داكا انتبهوا معايا غنكليكي عاوتاني. انتبهوا لي فلاش عندي هنا لي فلاش لداخل وهنا عندي لي فلاش ديال الكيب. هنا لي فلاش ديالاش ديال هاديك لابارتي لي تزادت. دونك نكليكي هنايا نشوفو لا هوتور. انتبهوا معايا دونك هادي ديال الكيب وهادي ديال لابارتي لي تزادت. داكوغ غنمشيو عاوتاني نحيدو كلاسيك. غنمشيو كومبلكس انتبهوا معايا الشكل كيفاش ولا. دونك ولا عندي هنا ديك لابارتي اللي تزادت وعندي الكيب بقى غير هنايا. غنمشي لكومبلكس 2. انتبهوا غندير روتاسيون باش يبان ليا مزيان. هنايا تزادت ان دوزيام بارتي، يعني كانت تزادت غير وحده تزادو دابا ولاو جوج.
غنديرو اوغمونطيو لا هوتور باش تبان. هنايا هنا دائما هنا ديما على الكاري هنا على لابارتي اللي تزادت. اوكي غنمشيو عاوتاني لكومبلكس 3 نشوفوها حتى هي نتابعو. دونك هادشي كامل لا فورم ديال 3 دي، يعني من كاري سامبل شنو قدرنا نصايبو، يعني نقدروا نصاوبو دي زوبجي 3 دي غير من هاد لي زوبسيون. نمشيو لكومبلكس 4 دونك نتابعو معايا حتى هي. نمشيو كورنيش. الا لاحظتو هنايا شنو وقع، ولات هاد لابارتي بحال سيركيلير، يعني بحال دائريه، يعني بحال قلتي محيد من واحد لابارتي دائريه من الجناب. نشوفها اون فاس باش تبان لينا مزيان. فوالا نمشيو زيكزاك نتابعو معايا، نحاول نرجعو بحال هكدا باش يبان. دونك خرجو دي بارتي، دونك ولا بحال الشكل ديال الغوسور، يعني كاينه طبقات ولا. دونك نكليكيو على لوتور لا هوتور بروفوندور حتى هو تابعو معايا دي بتيت روطاسيون هكدا. فوالا هنا دابا يبان اون فاس معايا. كاين عاوتاني موبيل نتابعو، هنا كتبان ليفي ديال 3 دي باين، كيبان واضح سيرتو فاش كتكون عندنا هاد لي بارتي روندي. واخا نشوفو اروندي يعني كيجي مسطح ياك، يعني كيكون داير مزيان. هادي بحال دابا نابليكيوها على الحروف غادي يعطي واحد ليفي زوين. غنمشيو عاوتاني غروند اروندي نتابعو معايا كيفاش هاد لو كيبولي عندي ولا مصاوب بطريقه زوينه. نتابعو معايا فوالا مثلا ابليكي على هاد الاس اسبي دبل كليك ابيرسي. لاحظوا كيفاش ولات عندي الاس، حرف الاس كيفاش ولا. كاين هنا كيبان لكم الفرق ما بين الاس والاو، يعني هنا كيبان واحد لافي ديال 3 دي غيال. واخا نشوفو مسألة أخرى، يعني اسبي دبل كليك لا غير كليك وحده، إلا درت دبل كليك كيعاود يتسد. كاين عاوتاني هنا عندي في السيرفاس اومبراج بلاستيك، اومبراج ديفي. لاحظوا الفرق، سون اومبراج هنا ما بانش كاع، وهنايا ستركتور فيلير. دونك هنا كيعطيك غير الرسم ديالو كيفاش مرسوم، يعني غير لي تخي. اوكي كاين عاوتاني مسألة أخرى غتشوفوها، بلاكاج. دونك إلي بريفيرابل نخدم واحد السيرفاس سامبل،
انتبهوا معايا، هنا كيعطيك شحال من سيرفاس، كاين 14 سيرفاس، حنا نشوفهم كاملين. انتبهوا معايا، لا بروميير سيرفاس، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، يعني عندنا 14 سيرفاس. غتقول لي نورمالمون مفيهش 14، وي راه فيه 14 حيت كاينين هاد لي بارتي محسوبين تما دي سيرفاس بوحدهم. دونك شنو غندير هنايا باش توضح الصورة مزيان، دونك غنخليه 100 ياك، وغنمشي للبلاكاج، شحال عندي هنا 6. غنشوفو سيمبول ديجا شفناها في الدرس اللي فاتت، دونك نقدرو نصيبو اي سيمبول ياك. مثلا عندنا ريكتونغيلير، ريكتونغل، ولا عندنا موتيف. باغ اكزومبل ناخد انا هاد الموتيف هذا، جبت شي موتيف هنايا. تابعوا معايا، هاد السيرفاس حطيت فيها سامبول ديال النملة ياك. غنمشي للسيرفاس الثاني، تابعوا معايا السيرفاس الثاني ديجا سيليكسيونيه، راه هو اللي لتحت. دونك نحط فيه باغ اكزومبل هادي ياك. السيرفاس الثالث غادي نحط فيه، نشوفو بابيون. تابعوا راه هو هذا اللي كيبان هنايا، يعني الا دورت غادي تبان هاد السيرفاس. سيرفاس 4 ناخدو مثلا هاد الورقة. دونك تابعوا معايا، راه هو كادغا هنايا. سيرفاس 5 غناخدو باغ اكزومبل، ناخدو شنو ناخدو، واخا ناخدو هادي داكوغ. 6 ندير فيها حاجة بسيطة، موتيف ترانش فيكتور بلين داكوغ. نكليكي على اوكي. نتابعو معايا، كل فاس درت فيه واحد سيمبول. نكليكي على اوكي. تابعوا معايا، فينالمون هذا هو الشكل اللي حصلت عليه. دونك هادي لا بروميير بارتي 3D، كنتمنى انها تكون مفهومه، ونتلاقاو في الدرس الثاني اللي هو التتمه ديال 3D.